السلام عليكم اخواني اخواتي، كيف نتوما؟ نتمنى تكونوا على احسن حال ان شاء الله. قبل ما نبداو الفيديو اجي نصليو على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعليه افضل الصلاة والسلام، وبها نستفتح معكم الفيديو. اول حاجة توحشتكم بزاف بزاف والله العظيم، وانا ماشي الخاطري والله الا غبر على القناة ما شاء الله، غير مع ثلاثة العيال والدار والزنقه والخدمة، هانتوما عارفين شنو كاين. ولهذا ان شاء الله غنحاول نبقى ننزل لكم غير فيديو في السيمانة، نبقى نعدل الحاجات كما كتعرفوا الحاجات ديالي الاعمال اليدوية غنرجع ليها ان شاء الله. نبقى مرة مرة نصور لكم شي خريجة هيدا، نبقى نصور لكم هيدا شي vlog هيدا مع شي حانوت، شي حاجة عرفتها جديدة. كما كتعرفوني انا بحال دائما شي حاجة كنجبرها اولا شي حاجة كنشوفها اولا شي حاجة كنعرفها كنبغي نشاركها مع المتتبعين ديالي وكنفيدهم كما كنستافد انا. وما تصوروش الفرحة ديالي شحال كبيرة شحال كبيرة ملي وصل لي الدرع ديال اليوتيوب. الصراحة ما نكذبش عليكم، هذا كان واحد الجزء من الحلم ديالي. كنت ملي فتحت القناة وانا دائما كنقول ما كرهتش نوصل لهاد 100,000. كنشوف ال youtubers ما شاء الله عاود عندهم ديك الدير وهذا، كنقول غيجي واحد النهار غنشبرو حتى انا، غيجي واحد النهار حتى انا غيوصل لي. وتو سبحان الله، هذا قلت لكم واحد الجزء صغير يعني من الحلم ديالي، كنت زعما كنتمنى يوصل لي الدرع والحمد لله وصلت له، والحمد لله ربي حقق لي. كنحمد ربي وكنشكره في الصلاة ديالي. واكثر حاجة بنات اللي غنقول لكم، اللي كتمنى شي حاجة الله يجعل ربي يعطيها لها، واللي كتمنى شي حاجة في قلبها الله يجعل ربي يحققها لها. وسعوا موراها الحلم ديالكم، ما توقفوش، يعني اي حاجة خصك اسعى موراها وان شاء الله ربي غادي يحقق لك. وسبحان الله العظيم ملي ربي كيأذن لك ديك الحاجة كيقول لك كن فيكون. والصراحة هذا الفيديو عملته وانا فرحانة بزاف، وانا المهم وصل لي شحال هادي ويلاه بغيت دابا نشارك معكم هذا الفيديو. دائما كخصني نمونطي مع العيال وما كنجبرش الوقت، وما شاء الله عندي شي 4 ولا 5 videos مصورين في التليفون. بالحق كنقول حتى نشارك مع المتتبعين ديالي الفرحة. غنبقى ننزل لكم متنوعين كما كتعرفوا، انا القناة ديالي متنوعة، كل مرة شنو كنزل فيها، مرة كنزل فيها مشيت لشي حانوت جبرت شي حاجة، مهم كل مرة شنو وغادي نشارك معكم. المهم خليها مفاجاة. ما الصراحة انا ملي وصلت 100,000 زادوا لي شي 500 هيداك د الناس، ديك الساعتك هما صيفطوا لي من ساخي، وديك الساعتك وصل لي من ساخي قالوا لي يمكن لك تطلب، وعملت العنوان، عملت المسائل ديالي كاملة مضبوطة. وشي سيمانه هيداك تعطل، شي سيمانه هيداك وصيفطوها لي. ومن بعد عملت واحد الطريطه عدلتها لي cuisine ريحانة، كنشكرها بزاف مع المنبر ما شاء الله عليها، عندها الطرطات كيحمقوا، ال numéro 1 في ايبيس هاد الطرطات، كما كتقولها لو كما كتوري لها التصويره كتخرج لك الطرطه، وما شاء الله عندها داك الشيء غزال. انا غنخلي لكم انستغرام ديالها اولا النمرة ديالها في صندوق الوصف، ودخلوا عندها، خصوصا الناس د ايبيسا. كما قلت لكم البنات ما شاء الله، لا من ناحية المذاق، لا من ناحية الشكل، لا من ناحية كلشي، وما غاد ندموش اذا عدلتوها عندها، ما غادي تندموش. كما كتعرفوني كما كتعجبني واحد الحاجة انا وجربتها، انا عدلت لي سبق لا طرطه الثانية، وهذه الطرطه كنظن الثانية، وكنشكرها بزاف بزاف من هذا المنبر. وغنخلي لكم ميساخيس اللي بنات كما كتعرفوا ملي نزلت هادشي في التواصل الاجتماعي، نزلت في فيسبوك، نزلت في انستغرام، كلشي انا عارفه الناس كيبغيوني والناس اللي عندهم عزيزه كلشي ما شاء الله كيكتب لي وكيهنيوني، وكنشكركم بزاف بزاف يا احلى جمهور عندي، وبلا بكم ما كنسوى حتى شي حاجة، وشكرا لكم بزاف، كنبغيكم من القلب. واحد النقطة مهمة بنات، ما ديوش على ديك المنظر ديال الطرطه اللي مضروبة من القدام، هذيك غير ولادي ملي جبتها عملوا لها اللي عملوا.